يا مساء الفل والورد والياسمين عليكم يا حلوين، يا رب كلكم تكونوا بخير. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وتشتركوا في القناة لو اول مرة تشوفوني، لو عجبكم محتوى القناة. النهاردة كده روتين كده سريع منجز كده بسيط كده في عز الغلا اللي احنا فيه ده. بعت جبت يا ولاد ايه فرخاية وايه و2 كيلو وراك. صلوا بينا على النبي عليه الصلاة والسلام. لقيت الفرخة كبيرة، وده على غير العادة، يعني على غير العادة ان الراجل بتاع الفراخ، او مش الراجل ده بالذات، ده يعني ده تاني او تالت مرة اشتري منه، بس عموما يعني بتوع الفراخ بيبعتوا لي الفراخ صغنونة اللي هي، لكن الفرخة دي 2 كيلو وربع ما شاء الله. فبيني وبينكم كده قعدت كده فكرت، قلت يا بت ما تقومي يا بت كده زي فيفي عبده كده لما بتبقى قاعدة، قومي يا بت خلي بالك من شغلك يا بت. قلت ايه، المقص ده اللي انا جبته من فتح الله اللي ب 30 جنيه يا ولاد طلع ما بيقصش العظم. تفتكروا ليه؟ قال انا جايبه مقص عشان اقص بيه العظم. قلت اقسم الفراخ، اغسلها غسله كده بس مؤقته، واقطعها واعملها كده زي الناس اللي بيعملوها كده. عارفين انتوا الفيديوهات اللي بتيجي تقولك بتقطع الفرخه مش عارفه 12 قطعه؟ طبعا انا مش هقطع الفرخه 12 قطعه يعني، بس اللي هو ايه يعني، عملت تقسيمه للفراخ وقطعتها، بحيث ان يعني تقضي مثلا، اصل دي فرخه و2 كيلو، فتقضي مثلا ايه اكله، يعني 3 4 اكلات او 3 اكلات على الاقل. تمام. بس حبيت افنن يعني. الصدر كان كبير قوي، قعدت محتاره، قلت هعمل ايه، اعمله بانيه. بعد كده قعدت قلت هتعملي ايه على البانيه ده، هما يا دوبك يعني صدر واحد او يعني قطعتين من الصدر، فهتعملي بيهم ايه؟ لا بقيت اقطع زي ما انتم شايفين كده. الصدر كان كبير ما شاء الله، يمكن مش باين في الكاميرا. فحلوه يعني، عارفه كده لما تبقي واخده حته لحمه كده صافيه كده من غير عظم. فقطعته زي ما انتم شايفين كده اهو. وفي الظروف اللي احنا فيها دي محدش يقول لا ده انت كده، ده انت ايه ده، ده ايه ده انت بتقطعي الفراخ يوه مش عارف. حبيبتي حبيبتي، الفراخ دلوقتي الفرخه الواحده، يعني الفرخه اللي هي ال2 كيلو وربع دي معديه ال 180 جنيه. فاهماني؟ لما بتروحي تشتري فرخه صغنونه بتشتريها ب150. دي ده لو ما دخلتش في 200، يعني دي لو ما دخلتش في 200 جنيه، 200 وشويه، لان انا الحاجتين مع بعض كانوا عاملين 380. يعني الفرخه بال2 كيلو وراك 380 جنيه، 400 جنيه انتي دفعتيهم. وما عندكيش غير لو هتقولي بقى اكلتين، مثلا على اكلتين يعني. مش هنضحك على بعض، احنا في ظروف زفت، كل الناس كده. الحمد لله ربنا ساترها، بس الغلو اللي احنا فيه ده عايز يواش يواش، مش عايز القلاطة الفارغة اللي ملهاش اي 30 لازمة في الايام دي. يا جدعان احنا في ناس بشوفهم او بنسمع عنهم وكلنا عارفين، بيشتروا رجول الفراخ، رجل الفراخ، يعني عارفة يعني ايه؟ بيجيبوا رجول الفراخ ويسلقوها، يعملوا عليها مرقة وينضفوها طبعا قبل ما يعملوها، ويعملوا شوربة، يعملوا حبة رز وياكلوها. مش بياخدوها عشان المرقة، لا الرجول الفراخ بياكلوها. فاحنا عمرنا ما هنوصل لكده. هنقول الحمد لله وتصلي بينا على النبي حبيبتي كده هوت، علشان ايه؟ المرارة وهي واحدة. اديكوا زي ما انتم شايفين اهو. قطعت بقى دبابيس، حاولت الاول قلت ايه اعمل وجبه دبابيس لوحدها. لقيت الدبابيس مش كتير، هيبقوا يعني مثلا بالوراك، كان الوراك مثلا 5 وراك. بالمناسبه 5 وراك، او 5 وراك يا ربي، او 6. تمام. ال6 دول هتعملي فيهم ايه؟ لو انت مثلا انت اسره فيها 4 افراد، تمام، عايزه في اليوم الواحد 4 وراك. طيب 4 وراك، طب هتظبطيها؟ لا اظبطي كده زي ما انا ما بقول لك اعمليها كده. فطبعا زي ما انتم شايفين قسمتها. انا عايزه اقول لكم الفرخه وال2 كيلو وراك عملوا معايا 4 وجبات. 4 وجبات اللي هو اللي انت ايه تطلعيها مثلا وتعمليها على حبه شوربه، على حبه خضار، على حبه كده. حلاوه الست المدبره بقى انها تعمل كده. انا ساعات بيجي عليا وقت بيأس، مفيش يأس طبعا من روح الله، بس بيجيلي وقت دماغي بتقف من التفكير، اعمل ايه، اودي ايه، البس دي هنا، اعمل دي هنا، لا ما موضوع يعني كبير يعني. فرسنا بقى وفرحت بقى بالحاجات الاطباق بتاعت الفراخ. رحت قلت يا ولاد اخش بقى اعمل ايه، حبة عيش شوفان فين في الخلاط. انا هنزله لكم في فيديو لوحده ان شاء الله باذن الله، هتشوفوه تحفة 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 تحفة. بس ده كان من ضمن الروتين اللي انا بعمله. بص العيش عامل ازاي،
حاجة كده فاخر من الاخر. يعني هحاول اسيبهولك في اخر الفيديو لو كده تشوفيه ان شاء الله باذن الله هيعجبك قوي. في الخلاط كل حاجة في الخلاط. بعد كده النهارده قلت بقى نقضيها كده اهوت، فجبت ايه، كان عندي حبة صدق كده باقيين، فرحت جايباهم ومسخنة الحلة على امل ان الصدق ده ينزل دهن. بس ما نزلش على فكرة. الصدق ده من اكشاك امان اللي هي بتاعة القوات المسلحة. عايزة اقول لكم انه تحفة تحفة تحفة. بقالي صدق بقالي ما فيهوش ولا دهنة. يعني انا اضطريت احط له دهن زي ما انتم شايفين، حطيت حبه زيت. وكنت انا كنت مدمسه فول. الفول ده انا اللي مدمساه. فقلت اعمل فول بالصدق. احنا عندنا بنعمل فول بالصدق ازاي يا ولاد؟ نحط الصدق يتحمر الاول، وبعد كده نحط عليه الفول ونهرسه كده زي ما انتم شايفين. وبقى تحطي بقى الزيت بتاعك، وتحطي الفلفل الاسود والكمون والكزبره، توابلك اللي انت واخده عليها. عايزه حبه شطه وملح. وكنت مقطعه طماطم برضو. الطماطم انا بحب احطها في الحاجات دي اخر حاجه، يا دوبك تاخد غلوه. بكره ان انا اكل يعني مثلا فول بالصدق او حاجه فيها خضار واحط الخضار الاول لحد ما يختفي بين الاكل، معرفش هو فين الطماطم. لكن انا بحب اشوف لون الطماطم، وبحب تقرقش كده تبقى جميله عشان تستفادي بيها. لكن لما تحرقيها او تنزلي ميتها كلها في الاكل مش حلو. انا يعني غلوه وبقفل عليه. تمام. وبعد كده عملت برضو بتاع قطعت طماطم، وفي جبنه قديمه اهي اللي على اليمين دي. قلت برضو ايه اقطع ايه حبه، اعمل طبق جبنه بالطماطم، جبنه قديمه مع مع الفول، تبقى حاجه كده لذيذه وكده. يعني الواحد بيحاول يعرض يومياته، لعل وعسى ان حد يستفيد منها. ولعل وعسى تعمل لنا لايك برضو. ما تنسناش في اللايك وانتي قاعده كده والله مش هيعمل لك حاجه. زرار اللايك مش هيلسعك، ما تقلقيش. يعني هتعملي كده خلاص الدنيا تمام. مش هينفجر. يعني مش هتعملي لايك يقوم ينفجر. مش هيقولك اوعي ايدك يا بت خالص، ولا ما تحطيش ايدك عليا. لا، هتشتغلي عادي قوي. فاتمنى الفيديو يعني يكون اضاف لك اضافه لذيذه. واتمنى ان انتوا تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. والله المستعان على كل شيء ان شاء الله باذن الله. طبق الجبنه القديمه ده يعني بقلبك بقلبك يخش كده القلب، يقعد يتربع فيه كده بجماله بحلاوته. كان حاجه تحفه قوي. ده العيش اللي بالشوفان، وده العيش العادي لان ممكن العيال ما يحبوش العيش الشوفان. والجبنه القديمه. وبصوا الطماطم حمرا كده وجميله بالصدق جميله. اتمنى الفيديو يعجبكم، واشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. يلا سلام عليكم.